ظهوري أمامكم من خلال شاشة اليوتيوب يعود إلى الظاهرة الكهروضوئية، وهي موضوع حلقتنا لهذا اليوم. ماذا أقصد بذلك؟ أقصد أن واحدة من أكثر الاختراعات الثورية في القرن ال21 هي الكاميرا الرقمية التي أصبحت مدمجة في كل هاتف جوال. هذه الكاميرا التي تصورني الآن تعمل من خلال الظاهرة الكهروضوئية، وبالتأكيد هنالك الكثير من التطبيقات التي تستخدم الظاهرة الكهروضوئية في تحويل أشعة الشمس إلى كهرباء لتزويد المنازل والأقمار الصناعية بالطاقة الكهربائية، التي تعتبر اليوم واحدة من الحلول الأساسية للطاقة المتجددة. وللظاهرة الكهروضوئية أيضا تطبيقات في أجهزة الطب والاتصالات، ولها تطبيقات عديدة في التحكم الآلي والأنظمة الأمنية وتقنيات الرؤية الليلية. إن الظاهرة الكهروضوئية ليست مهمة بسبب تطبيقاتها الكثيرة، ولكنها مهمة أيضا لأنها تعتبر إحدى الظواهر الفيزيائية التي لعبت دورا محوريا في فهمنا للطبيعة المزدوجة للضوء، وكشفت عن أسرار جديدة حول تفاعل الضوء مع المادة. في الظاهرة الكهروضوئية يتم تحرير إلكترونات من المادة بتأثير الضوء الساقط عليها، وهذه الظاهرة برغم بساطة منطقها العلمي الكامل في أن طاقة الضوء يمتصها إلكترون المادة فيتحرر، إلا أنها حيرت العلماء لعدة سنوات، بدأت منذ اكتشافها على يد العالم هيرتز في عام 1887، وحتى تم تفسيرها بعد 18 عام من اكتشافها على يد العالم أينشتاين في عام 1905. في هذه الحلقة سوف نستعرض النتائج العملية التي أجراها العلماء لدراسة خصائص الظاهرة الكهروضوئية، والتي منها نتعلم كيف يتم إجراء الأبحاث العلمية لتحديد العلاقات بين المتغيرات، ومن ثم نستعرض المشكلة التي واجهت الفيزياء الكلاسيكية في تفسير هذه النتائج، وكيف توصل أينشتاين إلى حل الذي اعتبر حلا ثوريا غير نظرتنا للضوء. وفي نهاية الحلقة سوف أوضح لكم دور الظاهرة الكهروضوئية في الكاميرا الرقمية في الجوال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. قبل العام 1905 كان الاعتقاد السائد أن الضوء عبارة عن موجة، بعد أن حسم ماكسويل الجدل حول طبيعة الضوء، هل هي جسيمية أم موجية؟ وذلك بعد أن توصل ماكسويل إلى أن الضوء هو عبارة عن موجة كهرومغناطيسية، وقد سبق أن خصصنا حلقة عن هذا الموضوع. وتجدر الإشارة هنا إلى أن ماكس بلانك أيضا عندما فسر إشعاع الجسم الأسود تعامل مع الضوء بطبيعته الموجية، ولكنه كمم طاقة المذبذبات الذرية المسؤولة عن الإشعاع، وقد وضحنا هذا الأمر أيضا في حلقة خاصة، وسأضع روابط هذه الحلقات في صندوق الوصف. وبناء على ذلك يمكن تحديد خصائص الضوء من خلال تحديد خواصه الموجية، والتي تتمثل في العوامل التالية: شدة الضوء، وتردد الضوء أو الطول الموجي للضوء. هذه العوامل تشمل كامل الطيف الكهرومغناطيسي من أمواج الراديو وحتى الضوء المرئي، وصولا إلى أشعة إكس وأشعة جاما، فهي جميعا أمواج كهرومغناطيسية لها نفس سرعة الانتشار وهو سرعة الضوء، ولكن الاختلاف يكمن في التردد والطول الموجي والشدة. ولنبدأ بشدة الضوء، والتي هي Light Intensity بالإنجليزية، وسأبدأ بها لأنها تمثل نقطة جوهرية في موضوعنا. وشدة الضوء متمثلة في ارتفاع موجة الضوء، والتي نسميها سعة الموجة، وكلما كانت سعة الموجة أكبر كلما كانت شدة الضوء أكبر. ويتم التحكم في شدة الضوء مصباح كهربي من خلال زيادة أو تقليل التيار الكهربي. النقطة الجوهرية هنا هو أن النظرية الكلاسيكية لماكسويل اعتبرت أن طاقة الضوء تعتمد على شدته، بمعنى كلما كانت سعة موج الضوء كبيرة كلما كانت طاقته كبيرة. وهذا منطقي إذا ما شبهنا الأمر بأمواج البحر والكوارث التي تحدث بسبب ارتفاع أمواجه. واعتماد طاقة الضوء على شدته كان من الركائز التي أود أن تضعها كمسلمات في ذلك الوقت. والآن ننتقل إلى موضوع التردد والطول الموجي. ولكي نتعرف على مفهوم التردد بشكل عملي سوف نستعين بهذه المحاكاة لحبل يهتز، لأن الأمواج الميكانيكية المتولدة في الحبل لها نفس خصائص الأمواج الكهرومغناطيسية للضوء. أريدك عزيزي المشاهد أن تلاحظ هنا عدد الاهتزازات التي تحدث في الثانية. ولتسهيل الأمر عليك ركز نظرك على قمة من القمم المتشكلة في الحبل، وقم بعد كم مرة تظهر فيه هذه القمة في نفس المكان في الثانية. هذا هو التردد، والذي نعطيه وحدة الهيرتز
والتي هي 1/2 أو الثانية قوة -1. وهنا يكون تردد الحبل في حدود 1 هرتز، ولكن عندما ننتقل إلى الضوء قد يصل تردد اللون الأحمر مثلا إلى 4 في 10 قوة 14 هرتز، وهذا تردد كبير جدا. ويزداد هذا التردد إذا تحركنا إلى اليسار نحو الأشعة فوق البنفسجية وأشعة إكس على منحنى الطيف الكهرومغناطيسي، ويقل إذا تحركنا إلى اليمين مثل تردد أمواج الراديو. أما الطول الموجي فهو المسافة بين قمتين متتاليتين، ويكون لها وحدة الطول وهي المتر، ولكن عند التعامل مع الأطوال الموجية للضوء فإننا نستخدم وحدات أصغر مثل النانومتر أو الأنجستروم. تجدر الإشارة هنا أيضا إلى أن الطول الموجي للضوء يتناسب عكسيا مع التردد. وهنا على الحبل لابد أنك لاحظت أنه عندما نقوم بزيادة التردد تقل المسافة بين قمتين متجاورتين، أي يقل الطول الموجي، ومع انخفاض التردد يزداد الطول الموجي. والعلاقة التي تربط التردد مع الطول الموجي هي أن التردد يساوي سرعة الضوء على الطول الموجي. وإذا ركزنا على الضوء المرئي فإن كل لون من ألوان طيفه لها تردد وطول موجي محدد. وعمليا يمكن اختيار لون من ألوان مصباح ضوء أبيض عن طريق استخدام مرشح لوني أو فلتر باللغة الإنجليزية، وهو عبارة عن شريحة زجاجية تسمح بمرور الضوء الأحمر وتمنع باقي الألوان. وإذا أردت أن تختار اللون الأخضر نستخدم مرشح آخر يسمح بمرور الضوء الأخضر ويحجب باقي الألوان، وهكذا. بهذه المعلومات نكون وضعنا الأساسيات المطلوبة للتعامل مع تجربة تدرس خصائص الظاهرة الكهروضوئية. ولكن قبل أن نقوم بذلك نحتاج أن نضع بعض الحقائق التاريخية حول الظاهرة الكهروضوئية. يتفاعل الضوء مع المادة بطرق مختلفة، وسبق أن تحدثنا عن بعضها في حلقات سابقة مثل حلقة انكسار الضوء وحلقة إشعاع الجسم الأسود. وهنا سنتحدث عن تفاعل آخر، وهو عندما يسقط الضوء على سطح مادة فلزية فإن الضوء يحرر إلكترونات من سطح المعدن. هذه الإلكترونات مرتبطة بسطح المعدن، لكن الضوء يقوم بانتزاعها ويكسبها طاقة حركة، بمعنى أنه يمكن توليد الكهرباء من الضوء. ومن هنا جاءت التسمية كهروضوئية، فهي كلمة مكونة من شقين، الأول يعود للكهرباء والثاني يعود للضوء. والتيار الناتج عن الظاهرة الكهروضوئية يسمى تيار ضوئي لتمييزه عن التيار الكهربي المتولد من البطارية. لهذه الظاهرة الكثير من التطبيقات العملية في حياتنا اليومية، لكن هذه التطبيقات لم تتطور إلا بعد أن تم دراسة هذه الظاهرة وفهم خصائصها. وقد ساهم العديد من العلماء في دراسة هذه الظاهرة، ومن أبرزهم العالم ليونارد الذي تمكن من تطوير تقنية تمكنه من تحديد أقصى سرعة للإلكترونات المتحررة من سطح المعدن، والتي سوف نأتي إلى ذكرها في سياق هذه الحلقة. لقد تطلب دراسة خصائص الظاهرة الكهروضوئية إجراء العديد من التجارب، لأن عدد المتغيرات هنا كثيرة، والتي اشتملت على شدة الضوء ولون الضوء أي تردده وطوله الموجي ونوع المادة الفلزية المستخدمة، وكذلك شدة التيار الضوئي المتولد وسرعة الإلكترونات المتحررة. وهدف دراسة هذه الخصائص هو مراقبة تأثير المتغيرات على شدة التيار الضوئي حتى نستطيع أن نحدد ما هو أقصى تيار ضوئي يمكن الحصول عليه بالتحكم في هذه المتغيرات الأخرى. ولإجراء التجارب التي تحدد خصائص الظاهرة الكهروضوئية سوف ندرس التجربة التي صممها ليونارد، ونستعرض النتائج التي توصل إليها في عام 1902 وما هو تفسيره لها. لاحظ أن الظاهرة الكهروضوئية اكتشفت في العام 1887 على يد العالم هيرتز، واستمرت التجارب لفهمها سنوات طوال إلى أن قام ليونارد بتجربته في عام 1902، والتي تمكن من تطوير جهاز لقياس كل المتغيرات السابقة الذكر. وكانت هذه التجربة متمثلة في الشكل الموضح، حيث أحضر أنبوبة من الكوارتز، لأن من تجاربه مع أستاذه السابق في هذا المجال العالم هيرتز توصل إلى أن الظاهرة الكهروضوئية تكون أبرز وأوضح عندما يتعرض المعدن لضوء أشعة فوق بنفسجية، والزجاج يمتص هذه الأشعة، أما الكوارتز فإنه يسمح بنفاذها. ولهذا السبب نشعر بلسعة الشمس عندما نتعرض لأشعتها بشكل مباشر، ولكن هذه اللسعة تختفي
عندما يكون بيننا وبين الشمس لوحا من الزجاج. وضع ليونارد لوحا من الزنك، ومقابل له وضع لوحا آخر، ووصل اللوحين بدائرة كهربائية تحتوي على جهاز حساس لقياس التيار الكهربي وهو الأميتر، واستخدم مصدر ضوء يمكن التحكم في مقدار شدته وتردده. عند تسليط الضوء على لوح الزنك من خلال الأنبوبة، تتحرر الإلكترونات بطاقة حركة تمكنها من الوصول إلى اللوح المقابل، ويقيس الأميتر شدة التيار الضوئي. نحن هنا نريد أن ندرس تأثير شدة الضوء وتردده، وكذلك نوع مادة الفلز المستخدم على مقدار الطاقة الحركية للإلكترونات المتحررة، لفهم طبيعة التفاعل المباشر ما بين الضوء وسطح المادة. إن تحديد طاقة حركة الإلكترونات يتطلب منا أن نعرف سرعة الإلكترونات، وكانت هذه عقبة عملية لأنه من الصعب قياس سرعة الإلكترونات مباشرة. ولكن ليوناردو ابتكر فكرة مكنته من قياس أسرع الإلكترونات، وذلك بتطبيق جهد سالب على اللوح المقابل للوح الزنك حتى يستطيع إبطاء الإلكترونات من خلال التنافر الكهربي. وبالتحكم في مقدار الجهد السالب يمكن زيادته بالقدر اللازم لإيقاف أسرع الإلكترونات، وهنا يكون هذا الجهد هو مقياس للطاقة الحركية لأسرع الإلكترونات. كيف يعمل ذلك؟ إنه يعمل من خلال علاقة الجهد الكهربي وطاقة حركة الإلكترونات، والمتمثلة في المعادلة أمامنا E في V تساوي نص mv تربيع. ونحن نرغب في استخدام الجهد السالب لإيقاف أسرع الإلكترونات، فإن هذا الجهد اللازم لإيقاف أسرع الإلكترونات يسمى جهد الإيقاف، وتصبح العلاقة EV نوت تساوي نص mv ماكسيمم تربيع. إذن سيكون مقدار جهد الإيقاف هو مقياس لأقصى سرعة للإلكترونات أو أقصى طاقة اكتسبتها الإلكترونات من الضوء الساقط عليها. ربما تتساءل عزيزي المشاهد، لماذا اهتم ليوناردو بأقصى سرعة؟ سؤال جيد. إن الإلكترونات المتحررة يحدث بينها تصادمات، مما يجعل هنالك توزيع للسرعة، فبعض الإلكترونات يكون لها سرعة كبيرة وأخرى لها سرعة صغيرة. ومؤشر الأميتر يقيس أي إلكترون يصل له بغض النظر عن سرعته، ولكن بطريقة ليونارد يمكن إيقاف الإلكترونات تدريجيا إلى أن تصبح قراءة الأميتر مساوية للصفر، وعندها نكون قد حددنا جهد الإيقاف بدقة، ومنه يمكن حساب أقصى سرعة للإلكترونات. والآن هيا بنا نستعرض النتائج العملية. التجربة الأولى كانت عند ثبات شدة الضوء والتردد. وجد أن التيار الضوئي يمر في الدائرة في نفس اللحظة التي يسقط فيها الضوء على المادة بدون أي تأخير، وقدر الزمن بين سقوط الضوء ووصول التيار الضوئي لأقصى قيمة له في حدود النانو ثانية. وهذا على خلاف ما توقعته الطبيعة الموجية للضوء، في أن جبهات موجة الضوء تصل بصورة متصلة، مما يتطلب أن تزداد قيمة التيار الضوئي تدريجيا إلى أن تصل إلى أقصى قيمة لها. أما التجربة الثانية أجريت عند تردد ثابت وليكن اللون الأزرق، وبدراسة العلاقة بين شدة الضوء والتيار الضوئي كانت النتيجة أن التيار الضوئي يزداد مع زيادة شدة الضوء، أي أن هنالك علاقة طردية بين شدة الضوء والتيار الضوئي المتولد في الدائرة، وهذا كان متوقع حسب الطبيعة الموجية للضوء. أما التجربة الثالثة كانت عن علاقة الجهد السالب مع قيمة التيار الضوئي عند ثبوت العوامل الأخرى، وقد وجد أنه مع زيادة الجهد السالب يقل التيار الضوئي ويصل إلى الصفر عند قيمة معينة أطلقنا عليها جهد الإيقاف، والتي تعكس أقصى طاقة حركة للإلكترونات المتحررة من سطح المعدن. وهذه النتيجة متوقعة، لكن الغريب في الأمر أنه عند نفس لون الضوء ولكن مع زيادة شدة الضوء أكبر بالضعف مثلا، استمرت علاقة التناقص بين التيار الضوئي والجهد السالب. والأمر الغير متوقع هو أن التيار الضوئي وصل إلى الصفر عند نفس قيمة جهد الإيقاف السابقة، ومع أي قيمة أخرى تختارها لشدة الضوء عند نفس اللون تكون دائما قيمة التيار الضوئي تساوي صفر عند جهد الإيقاف نفسه. وكان هذا إشارة إلى أن شدة الضوء لا تؤثر على طاقة حركة الإلكترونات، وهذا يتعارض مع الطبيعة الموجية للضوء والمتمثلة في أن طاقة الضوء تتناسب مع شدته. وفي التجربة الرابعة للعلاقة بين لون الضوء أي تردده وجهد الإيقاف
تبين أن قيمة جهد الإيقاف تزداد مع زيادة تردد الضوء المستخدم، أي أن الإلكترونات امتلكت طاقة أعلى مع التردد الأعلى للضوء، وهذه نتيجة تتعارض أيضا مع الطبيعة الموجية للضوء. وأما في التجربة الخامسة تم استخدام أكثر من مادة ودراسة العلاقة بين طاقة حركة الإلكترونات القصوى والتردد، وتبين أن هنالك لكل مادة قيمة تردد حرجة قبلها لا يكون هنالك أي تيار ضوئي مهما انتظرنا من وقت ومهما زدنا شدة الضوء، وبعد هذا التردد الحرج تزداد طاقة حركة الإلكترونات طرديا مع زيادة التردد. وبالرغم من أن كل مادة كان لها تردد حرج مختلف، إلا أن العلاقة بين التردد وطاقة أسرع الإلكترونات كانت واحدة للجميع وكانت لها نفس الميل أيضا. جاءت هذه النتائج على خلاف ما توقعته النظرية الكلاسيكية للضوء، إن الظاهرة الكهروضوئية في حد ذاتها ليست لغزا كبيرا، لأن الضوء يحمل طاقة، وهذه الطاقة تصطدم بالسطح المعدني، مما يؤدي إلى تحرر الإلكترونات المرتبطة بشكل ضعيف بذلك السطح. ليس هناك شيء محير في الموضوع، ولكن الأمر المحير ظهر بعد تحليل النتائج العملية التي أجراها ليونارد، حيث كان من المتوقع أن تكون الطاقة الحركية للإلكترونات عندما تغادر السطح معتمدة على شدة الضوء، لكن البيانات العملية تثبت أن ليس هذا هو الحال. أثبتت التجارب أن من يحدد طاقة حركة الإلكترونات التي كانت مقيدة بسطح المعدن هو لون الضوء، أي تردده، وهو الذي يحدد الطاقة الحركية الأسوة للإلكترونات المتحررة. أما شدة الضوء فهي تحدد شيئا آخر، إنها تحدد عدد الإلكترونات التي يتم انتزاعها من السطح. وتخيل عزيزي المشاهد لو أنك مكان ليونارد وتريد أن تفسر هذه النتائج. لقد فكر ليونارد واقترح أن طاقة الإلكترونات لم تأتي من الضوء، بل أن دور الضوء تمثل في الزناد الذي أطلق الطاقة الكامنة في الذرات، مثل الفتيل الذي يفجر قنبلة. وتم قبول هذه الفكرة من جموع العلماء لعدم وجود بديل، واستمرت هذه الفكرة سائدة حتى العام 1905 حينما اطلع أينشتاين على نتائج التجارب واعتبر هذا التفسير غير مقنع. بدأ أينشتاين بالتفكير في تفسير لكل هذه النتائج وتوصل للحل. كيف فسر أينشتاين الظاهرة الكهروضوئية؟ في حوالي العام 1904 فكر أينشتاين ماذا لو أن طاقة الإلكترونات تأتي فعلا من الضوء وليست طاقة كامنة في المادة، لأن كل النتائج كانت تشير إلى أن الإلكترونات المتحررة من سطح المعدن تكتسب طاقتها من الضوء. وهنا شبه أينشتاين ما يحدث في الظاهرة الكهروضوئية مثل ما يحدث في كرات البلياردو، وهذا دفعه للعودة إلى نظرية نيوتن التي اعتبر فيها الضوء مكون من سيل من الجسيمات. بالرغم من أن جموع العلماء قد تخلوا عن نظرية نيوتن تماما بعدما توصل ماكسويل إلى طبيعة الضوء الكهرومغناطيسية، لكن أينشتاين أعاد فرضية نيوتن واعتبر ما يحدث في الظاهرة الكهروضوئية ما هو إلا تصادم بين الإلكترونات وجسيمات الضوء. ولكن بقت مشكلة كبيرة، وهي كيف يجعل هذه الفرضية متماشية مع النظرية الكهرومغناطيسية لماكسويل، وأن الضوء ينتشر بطبيعة موجية. وهنا تذكر أينشتاين الورقة العلمية لبلانك والتي نشرها في عام 1901 في تفسير إشعاع الجسم الأسود، وبالتحديد مبدأ تكميم طاقة المذبذبات الذرية المسؤولة عن إشعاع الجسم الأسود، وافترض أنها تمتلك طاقات مكممة تساوي اتش-ميو ومضاعفاتها. وتجدر الإشارة هنا إلا أن مبدأ التكميم الذي وضعه بلانك اقتصر على تكميم طاقة المذبذبات الذرية، ولكن طاقة إشعاع الجسم الأسود والذي هو طيف كهرومغناطيسي ينتشر في صورة موجية مثل انتشار موجة ماء. ولكن أينشتاين فكر ماذا لو كان ما توصل له بلانك حول مبدأ التكميم ليست حيلة رياضية كما كان سائدا في ذلك الوقت؟ ماذا لو كانت فكرة تكميم الطاقة تنطبق أيضا على انبعاث الضوء، وإن الضوء ينبعث في صورة كمات طاقة منفصلة، وأطلق على هذه الكمات اسم الفوتونات، وإن كل فوتون يحمل كم من الطاقة مقداره ثابت بلانك في التردد H في ميو، تماما مثل طاقة المتذبذبات التي توصل لها بلانك. بهذه الطريقة تمكن أينشتاين ببراعة الدمج بين نظرية نيوتن التي تعتبر الضوء سيل من الجسيمات ونظرية ماكسويل التي تعتبر أن الضوء انتشار موجي،
فهو لم يتبنى أفكار نيوتن عن الضوء ولم يعتمد على الوصف الموجي لماكسويل، إنه قام بمزجهما معا من خلال التردد، بمعنى أن العلاقة E تساوي H في ميو، أي الطاقة تساوي ثابت بلانك في التردد، تحمل في طياتها الخواص الموجية المتمثلة في تردد الموجة، وتحمل في طياتها أيضا الخواص الجسيمية المتمثلة في حزمة الطاقة التي تساوي ثابت بلانك في التردد، والتي أطلق على هذا المزيج الرائع اسم فوتون. لقد كانت هذه خطوة عميقة نحو الوصف الميكانيكي الكمي للطاقة والمادة، وعندما وصف أينشتاين هذه الفرضية أطلق عليها رؤية جديدة ثورية للضوء. وصرح أينشتاين أن بهذه الفكرة الثورية للضوء يمكن أن يفسر جميع الظواهر بما في ذلك التأثير الكهروضوئي. معادلة أينشتاين للظاهرة الكهروضوئية: طبق أينشتاين فرضيته على الظاهرة الكهروضوئية، وبالفعل فسرت كل النتائج العملية، وأيضا توصل إلى معادلة يمكن استخدامها في إيجاد قيمة ثابت بلانك. لنرى كيف كان ذلك. افترض أينشتاين أن الضوء يأتي في صورة كمات صغيرة من الطاقة، أي فوتونات، على النحو الموضح، وكلما كانت شدة الضوء أعلى كلما كان عدد هذه الفوتونات أكثر، أي أن شدة الضوء تعكس عدد الفوتونات وليس طاقتها. والآن عندما يكون التردد الضوء منخفض لا يكون هنالك انبعاث كهروضوئي، لأن طاقة الفوتون أقل من طاقة انتزاع الإلكترون من سطح المعدن، ولهذا السبب نحتاج إلى ضوء عالي التردد لبدء عملية التأثير الكهروضوئي، وتستغل طاقة الفوتون في تحرير الإلكترون من سطح المعدن وإكسابه طاقة حركة. ومعادلة الطاقة التي تعكس هذا المفهوم هي الموضحة أمامنا على الشاشة، حيث يمثل الطرف الأيسر من المعادلة طاقة الفوتون الساقط، ويمثل الحد الأول من الطرف الأيمن طاقة حركة أقصى الإلكترونات، والحد الثاني طاقة انتزاع الإلكترون من سطح المعدن. وبهذا يكون أينشتاين أسس معادلة تفسر الظاهرة الكهروضوئية. والآن من ناحية عملية سوف نستبدل طاقة حركة الإلكترونات بجهد الإيقاف مضروبا في شحنة الإلكترون، لأن هذا ما يتم قياسه عمليا. وحيث أن طاقة انتزاع الإلكترون من سطح المعدن المتمثلة في H ميو نوت تعتمد أساسا على نوع المعدن، لذا سوف نطلق على هذا الحد H ميو نوت اسم دالة الشغل، والتي نرمز لها بالرمز W. والمثير للاهتمام في هذه المعادلة بالنسبة لأي معدن أن هنالك متغيران فقط هما جهد الإيقاف والتردد. وبقسمة المعادلة على شحنة الإلكترون وإعادة ترتيب المعادلة نحصل على معادلة خط مستقيم المتمثلة في Y تساوي mx ناقص c، وm هنا يمثل ميل المنحنى. وبرسم العلاقة بين جهد الإيقاف على محور الصادات والتردد على محور السينات نحصل على خط مستقيم يمكن حساب ميل هذا الخط، وهذا الميل يساوي ثابت بلانك على شحنة الإلكترون. وبهذا يكون أينشتاين توصل لطريقة عملية لإثبات صحة فرضيته، وأن الضوء يأتي في صورة كمات صغيرة من الطاقة مع معادلة تحدد قيمة ثابت بلانك، وهي التجربة التي تجرى في مختبرات الفيزياء ليتمكن الطلبة من إيجاد ثابت بلانك عمليا، والذي يساوي 6.6 في 10 والناقص سالب 34 جول في الثانية. هذه الفرضية وهذه المعادلة التي نشرها أينشتاين في ورقة علمية عام 1905 لم تلقى أي تفاعل، وخصوصا مع صعوبة إجراء تجربة لإثبات أو نفي صحة فرضية أينشتاين حول الضوء وتفسيره للظاهرة الكهروضوئية، وخصوصا أنها جاءت من موظف يعمل في مكتب براءات الاختراع. ولكن بعد 9 سنوات أجرى العالم روبرت ميليكان المشهور بتجربته حول قطرات الزيت في عام 1914 تجربة أكدت ما توقعه أينشتاين كان صحيحا. وكما قال ميليكان: هذا نجاح كامل لمعادلة أينشتاين، على الرغم من أن ميليكان استمر في رفض ما سماه النظرية الجريئة. وفي العام 1921 حصل أينشتاين على جائزة نوبل لتفسيره الظاهرة الكهروضوئية، مع أنه نشر في عام 1905 أبحاث أخرى مثل النظرية النسبية ومبدأ تكافؤ الكتلة والطاقة والحركة البراونية، إلا أنه حصل على جائزة نوبل لتفسيره الظاهرة الكهروضوئية.
وقبل أن أنهي حلقة اليوم، دعوني أخبركم عن العلاقة ما بين الظاهرة الكهربائية والكاميرا الرقمية في جوالك. فمعظم تكنولوجيا التصوير الرقمي الآن تعتمد على مستشعر ضوئي يعرف باسم CCD، وهي اختصار لجملة باللغة الإنجليزية Charged Coupled Device، وهي عبارة عن شريحة إلكترونية بمساحة 2 سنتيمتر في 2 سنتيمتر تعمل على استقبال الصورة البصرية من عدسة كاميرا الجوال، وتحويل فوتونات الضوء التي تحمل تفاصيل الصورة إلى تيارات كهربية يتم معالجتها لرسم الصورة الرقمية. وهذه التقنية حصل مكتشفها في عام 2009 على جائزة نوبل للمخترعين، وفكرة عملها مبنية تماما على الظاهرة الكهربائية، وهي نفس التقنية التي تستخدم في التقاط الصور الفلكية بواسطة الأقمار الصناعية والتلسكوبات. وفي الختام، تعد الظاهرة الكهربائية شاهدا على عظمة الله تعالى ودقة نظام الكون، إذ يكشف لنا هذا الاكتشاف عن جانب من تعقيد وتناسق القوى التي أودعها الله عز وجل في الطبيعة. إن دراسة الظواهر الطبيعية كالظاهرة الكهربائية تشجعنا على مواصلة التأمل والتفكر، سائلين الله أن يوفقنا للاستفادة من هذه العلوم في عمارة الأرض واكتشاف مزيد من بديع صنعه سبحانه وتعالى. أتمنى أن أكون قد أعطيت هذه الظاهرة حقها في الشرح والتوضيح، وإن كان هنالك أي استفسار أو سؤال أرجو طرحه في خانة التعليقات. أشكركم لوصولكم إلى هذه اللحظة من الفيديو، فهذا له الأثر الكبير على انتشاره. ولا تنسوا الإعجاب في الفيديو والاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو. وحتى نلتقي في حلقة أخرى، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.